السلام عليكم. اليوم رايحين نطيبوا وجبة الحمص على التركة القسنطينية. تابعوا معنا وشوفوا كيفاش نخدموها. أنا حطيت الحمص مرطبة مع الملح الليل كامل وهي في الماء، وحطيتها درك نحيلها هذا العموس هذا كما تشوفوا، متخليوش العموس هذا. العموس هذا يصمت بويسك حطيت لها البيكربونات. خاوتي تابعوني مليح. بويسك الحمص هذه عندها تركة سبيسيال، كل خطوة مهمة. أنا حطيتها درك فوق النار، درك حتى تغلى نفرمي عليها الكوكوطة. أنا ما حطيت لها والو، الحمص والماء هذا ما كان. نخليوها تغلي ومن بعد نفرميو الكوكوطة. بون نزيدو لها الطرف هذا تاع الدجاج. اللحم ما عنديش، عندي الدجاج، حطيت الدجاج. وشنو هو من الافضل الحمص يطيب بالعظم تاع العجل، واللي ما جربهاش يسيها ويشوف، ما يزيدش يبطلها. بون اني وجدت درت نص بصله وشويه توم. التوم من الاحسن تكثروا التوم، الحمص تحب التوم. درك راح نربيهم باش ما يتعبوناش. بون نحطو نوضعو الدواء كامل هنا. نضيفو الملح ما تنساوش باللي رطبتها في الملح، متكتروش. عندنا شويه كمون، شويه فلفل كحل، فلفل الاسود ما نكتروش، هكذا بزاف، باسكو بزاف اللي يعاني من المصران الاسطومة. انا بديت نربيها. درك كيما تشوفوا هاي غلات.
نفرميو عليها لا كوكوط. لمدة 5 دقائق. وشنو كاينه حاجة، شوفوا النار، هذا هو المهم في الحمص كسمطينية، هذا هو السر تاعها. شوفوا كيفاش ندير النار، ها تشوفوا فيها هاي فيوز خلاص ناقصة خلاص. كيما تشوفوا داك الحمص دخلها طيب. دركا نحطو لها الدواء اللي رابينه، فيها البصل، الثوم، الملح، الكمون، الفلفل الاسود. ندارو مادام ندخلها طيب. حطينا الدواء، درك نخلطها شويه. على بالكم تجي حمص هايله. تابعوني للاخر وتشوفوا كيفاش طيب. نعاود لكم من الافضل طيبوها بالعظم نتاع العجل بدون لحم، العظم وحده. المخ كشك المخ هذاك تاع العظم هذاك هو اللي يبنن الحمص. هاهي صايي درك نفرميو لا كوكوط كيما قلت لكم على نار دليله خلاص، فيوز دليله خلاص. نستناو حتى طيب ومن بعد نشوفو. درك نفتحو عليها نشوفو الا كان طابت. يعني نورمالمون طابت. شوفوا لاصوص كيفاش باينه بنينه. راهي طايبه بيان. ما زالت لنا حاجه، نزيدو نقفلو عليها لا كوكوط. على بالي بلي عجبتكم هذه، وماذا بكم تخدموا الحمص هكذا. اللي يحب الطماطم يزيد الطماطم نورمال، وشنو حنا نخدموها في المطاعم هكذا، والناس كامل يحبوها. شوفوا اخوتي، داك هي الحمص اي طابت، وشنو مازالت حاجه باش تشوفوها. وهذا هو السر يعني الكبير في الحمص. كما تشوفوا في النار يا اخي ناقصه بزاف، نزيدو نقصو. حنا كنا نطيبوها على الجمر في لي ريستورون، تبات ليله كامله في الجمر، غدوه الصباح تجي عاصيه وبنينه مع العظم ومنها كذا تجي بنينه. المهم ما تروحوش، مازالت لنا خطوه
باهية. خوتي ما تبخلونيش، ديروا لنا جيم، اشتراك، وشغلوا الجرس تاعكم باش يوصلكم الجديد من عندي. وانا دائما الفيديوهات تاعي دائما نديرهم باختصار وما نطولش في الفيديو بالعاني، كاين اللي يقلق كاين اللي منا. وحطوا لنا في التعليقات واش حابين نطيب لكم. هنا عندما تطيب نزيدوا لها شويه زيت الزيتون، حتى تطيب باش ديروا زيت. بعد ما حطيت زيت الزيتون خليتها دقيقتين وطفيت عليها. راك صاي يعني طابت، جات خاترة. شوف الله يبارك، ما عندك ما تقول. هذه هي الحمص نتاع لي ريستورون، وبالاخص في قسنطينة ياكلوها بزاف لتما، سيرتو مع الصباح، مشهورة بزاف عندنا هنا. ضك نسربي وتشوفوا هاك كيما تشوفوا رانا سربينا. ضك نضيفوا لها شويه بصله، انا نحبها بالبصله، شويه معدنوس، وشويه كمون. الكمون راهو مليح سيرتو في الشتاء. خلاص، وهذا هو، هذه هي الطريقة الصحيحة والسليمة، ويعني والله تسيوها يعني تحبوها صح. انا كيما هذه ما نبدلهاش بالشوع. هيا خوتي، ما تنسوش دعموني باشتراك واعجاب وتشغيل الجرس، وعلقونا من تحت واش الطياب اللي حابين تشوفوه القناة نتاعي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.